البلاد ما هم جزائريين يا خوتي، والله العظيم ما هم جزائريين. لو كان جاو جزائريين ما يديروش الشيء هذا اللي صرا. داو الناس الحباس، داو même المرأة اعتقلوها يا عجبة. عيب عيب وعار تديو مرأة للحبس، عيب. بربي ان شاء الله تتحرر البلاد بيهم ولا بلا بيهم، والله العظيم غتتحرر. يا جماعة المشطوبين غير خرجوا اهضروا واش كنتوا ديروا في التسعينات، اهضروا قبل ما تصرى لكم كيما الشبيحه هذا نتاع سوريا يجبدوهم من الغيران واحد واحد. خرجوا باش تحميوا رواحتكم وتفضحوا كاع واش كنتوا ديروا، شكون اللي كان يمدلكم الاوامر. البعرة هذو من العرايه نتاع مخابرات الخرده اكشفوهم. C'est le moment لازم تهضروا، ماشي حتى وتشوفوا فاض الكاس ومن بعد تبداو تخرجوا، من بعد خلاص c'est fini. تصرالكم، انا راني نشوف يا تهضروا درك يا تصرالكم كيما الشبيحه نتاع سوريا، شوفوا كيفاش يجبدوهم من الغيران كي الفيران كي الفيران. مش والحرية المعتقلين كاع كيما راهم بربي ان شاء الله. وخوتي كيما قلت لكم بربي ان شاء الله ما تخموش كيما اليوم تتحرر البلاد اليوم ولا غدوه. يجي نهارهم. الظلم le top. هادي هو يحبط الظلم والحق يطلع. صح خلاص الحق l'extrême. Donc ما كاينش الظلم فوق هذا، وين تلقى الظلم؟ هذا قانون الكون. La loi de la nature. وين تلقى الظلم اللي dépasser واحد يروح يسرق دراهم من الدار نتاع خاوته ولا تاع يماه ذب يبيعو باش يروح الخارج يضحي بحياته ويموت في البحر. هذا ظلم كبير. واحد يغامر بحياته ويموت كي يعيش في العصابة الحاكمة. وكاين بزاف صوالح، وزيد بزيادة la drogue. La drogue كيفاش كي تغرس la drogue في البلاد واش دير؟ ما تقدرش تحل الجامعات، automatiquement تحل الحباس، تبني الحباس. يا دين الله ماشي عسكرية. كيفاش تجيب la drogue وتحل l'université؟ Impossible تحل l'université، تفسد l'université. حليت جبت la drogue من سوريا، جبتها un peu partout، جبتها من المروك ولا ما على باليش منين جبتها، باش تفسد الشعب، باش الشعب يتاكل بعضاه، باش انت تحكم الفوق والشعب sous-sol toujours.